بلاد الغربة عيطت بسلامة ويا الميمة بسلامة عليك. السلام عليكم بداو بناس، معكم سمسم، نتمنى تكونوا كلكم بخير وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو هذا. مرحبا بكم في فيديو جديد من جديد بطبيعة الحال. فيديو كالعادة اللي غنحاولوا نتفرجوا فيديوهات، الا كانت شي حاجة كتضحك نضحكوا، كانت شي حاجة ما ناقشوها ناقشوها، ولا كانت شي حاجة ما كريتيكيوها فغنكريتيكيوها بطبيعة الحال. كنظن ان المقدمة طلعت لكم في راسكم، فما عندي ما ندير لكم، هذه هي الحياة. خلي شي like، نحاول ما امكن نوصلوا 1000 like الهدف اليومي ديالنا. وقبل شكرا بزاف على التفاعلات ديالكم، ال commentaires ديالكم الزوينين، اولا les likes ديالكم، اولا الناس اللي كيتابوناو جداد، مرحبا بكم. تابوني كنتي مازال abonné، ما بقى والو. وقيلا في هذه الوقيته فاش كتفرج في الفيديو خاص نكونوا دخلنا 14، هذا المفروض اللي خاص يكون. الانستغرام ديالي تلقى ال description اللي يبان لك دابا، تما كنلوح ستوريات ولا ريلات ولا اللي بغيتي ندوي مرحبا. هذا ما كنطولش عليكم بزاف، نبداو. جاني شي cadeau ولكن ما موالفش به. ما نلومهاش، ما نلومهاش. اللي مولف شو سميتو الفقر كيعرفش يعيش الغنى. باش نكونوا واقعيين، هاد السيدة هادي ما مولفاش العاب في حياتها، يعني فاش جيتي جبتي لها موطو بحال هكا كيصحاب لها شي حاجة ديال الدار، هذا شي ديكور ولا شي لعيبة، مشات نيشان لداكشي اللي موالفه الكرتونه. والله خوتي شوف نقول لكم مع احترامي لجميع كل الاذواق الموسيقية ولا الثقافات اللي كاينه في المغرب ولا برا المغرب، ولكن احواش انت اللونت بالضبط ديال طاطا ولا دوك الدواء بالضبط ديال طاطا ولا دوك النواحي، اسمح لي يا خوتي، ولا احواش العواد. المهم اللي ما عمرو سمع هادشي قلب عليه، المهم اللي كيعرف هادشي غيعرفني مزيان علاش داوي. كتحس براسك انت جالس في بلاصتك وكتفيبري بلا ما تحس. خرجي يا بنتي من داك البيت وشاركي معنا الهضرة. ورانا فلوس التقضيه. ديال التقضيه؟ وما نتقداوش، ما ناكلوش. اويلي ياك كلتو البارح. ايوا ما ناكلوش اليوم. واش نتوما تاكلوا البارح وتاكلوا اليوم وتاكلوا غدا، نتوما فين غاديين بهاد الماكلة؟ وين؟ اول حاجة بعدا الله يحسن العوانه، راه صعيب تكون اب. انا كنقول لك راه صعيب تكون اب، ولا صعيب عامة انت تكون كتهز المصروف، وتقدر تكون الاخ الكبير انت اللي كتفورني على الدار، ولكن تخيل معايا انت يوميا عندك افواه جياع خاصهم ياكلوا لو البارح وخاصهم ياكلوا اليوم وياكلوا عاوتاني غدا. هذه من جهة، من جهة اخرى لا تتحدث عن ال show وعن الاكشن وما عندكش جدك وجداك جالسين في الدار كيتناقروا بيناتهم، حيت كاين واحد النظرية كتقول انه الانسان كل ما كبر كينقص ليه ربي في الجهد الجسدي وكيعطيه الجهد في الفم. والله ما مصوبه كيكة ما تعينليش كيكتي، ما تعينليش كيكتي عند بلاتي. شوف والله لا طابت حريره، راسي بحال هكا كدور. ما باغيش ننجح، انا باغي نشوف اهريش اش صوبت. وهاد اللي صوتي انت حلوة اهريش خصها تتكال بحال الكسكسو. الدراري ما زادوش الضغمه الثانية. اش غيزيد اختي، اش غيزيد؟ اخبارك من بعد ما ذاقوا الكيكه ديالك ما بقاو يحسوا بوالو، الحلوة ديالك خرجوها المشمش. ديرها بساله، ماشي زعما الاخ كيبغي ينقص من اختو، ولكن كيحاول انه يحفزها بالطريقة ديالو اللي هي الانتقاد البناء، حيت ماشي اي انتقاد. alors انت كتنتقد باش اختك تطلع ال niveau. دابا تخيل انت كون بقيتي ديما كتصفق ليها كتقول هذيك الكيكه زوينة، ما عمرها غتطور. صحيح كاين بزاف ديال المواهب ابوندونا وهذا الشيء ديال الطبخ بسبب ال critique، ولكن للاسف شخصيتهم ضعيفة. خاصك تكوني قوية وتواجهي المجتمع. صوبتي كيكة واخا تكون بحال الحجر، خرجي عينيك وكوليها، قول لهم مالها على مزيناتها، رطبوها غير بالحليب. 12 ولد في 22 عام. C'est la seule qui m'a. اول حاجة بعدا الله يحفظهم والله يخليهم والديهم، ولكن اخويا واش خايف لا ساير بشرية؟ الوحيد اللي باقي محافظ على العادات والتقاليد، لانه دابا جدودنا حنا كانوا كيولدوا غير 15 العيال، لا ولد 10 كيضحكوا عليه. اصلا بعدا شحال هذه جده كانت كتحمل 25 مرة، ديك 25 مرة كتصدق منها 15، كيموتوا واحد 10. غادي يكونوا ان شاء الله. سفيان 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 سفيان، لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله سيدنا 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 محمد رسول الله، لا. اله الا الله سيدنا محمد رسول الله، لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله، لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله، لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. الله اكبر، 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 الله. سفيان، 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 الله يرحم الوالدين، سفيان، الله يرحم الوالدين، لا اله الا الله. سفيان، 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 قباحه، سفيان. تقدر دابا تضحك وتقول هذه الهبيله هذه كتغوت بحال هكا وكتقول الله اكبر، الله اكبر، وكتبكي، ولكن خاص تعرف ان الناس راه مختلفين، راه كل واحد هو كاين اللي عنده فوبيا من الكلاب، تقدر ما تكونش عندها فوبيا ولكن كتخاف عادي. حتى انا واحد الوقيته كنخاف من الكلاب، كلب حدايا ما غاديش نخاف منه، ولكن كلب انا مولاه طالقو، شنو اللي ضمني انه ما غاديش يقيسني؟ شي واحد كيقول لك راه مربي، حتى راه بنادم انا وما كنتيقش فيه واش مربي، راه كلب. هادشي خوتي راه حشومه وحرام، راه حرام ترويع المسلم. وتخيل دابا كون سخفات لك يلاه تبقى تديها للسبيطارات. الحركة اللي غندير البنات غدا في القهوة. هاد الفيديو هذا ما صالحش غير لغدا، صالح لكاع الايامات اللي كيلعب فيهم المنتخب والبنات كيمشيو للقهوة. هو هاد اللعيبة ديال القهوة راه دوينا عليها في فيديو الفايت، زعما انا ما ضدها، تقدر تعتبرني حجري متحجر قديم خويا حياتك هذيك، ولكن انا كنقول لك الراي ديالي المتكبر ماشي المتواضع اللي خاصو يكون. البنات بلاصتكم ماشي في القهاوي، القهاوي فيهم الاختلاط، فيهم الدراري، à part هادشي الاختلاط حتى فاش كتجيو كتنكدوها كتبقاو كتغوتوا، شنو كتعرفوها كتغوتوا في ال sport في المدرسة وتغوتوا، مالكم مالكم. شحال واحد قال لنا انتم راكم شبعتوا الفلوس درتوا البين، ترى حنا راه ما كاينه لا بينكا والله مع الشريال بالله، حنا راه ضاحكين بحال هكا الفيديوهات، راه ضاحكين وناشطين بيكم، حنايا تنبغيو نلوحوا لكم فيديوهات باش تفرجوا وتنشطوا، حنا والمصابي الصغير والطير جا معاكم، حنا ضاحكين، حنا عندنا غليمه، حنا ضاحكين. حنا غا ضاحكين، حنا غا ما كندخلوا لا فلوس لا والو باش نكونوا واقعيين وصافي. خوتي نقول لكم واحد القضية وندوي معكم بواقعية بدون ضحك، ندوي معكم بالشخصية اللي بعقلها ديالي. ما تخليش بنادم المحساد الحقود يدخل لك انه الا كنتي كتبارطاجي مع الناس فلوس ولا شي حاجة راه حاجة خايبة. راه كل واحد في الانسان كيسعى انه يدبر على فلوس. الا كنتي انت ما كديرش هادشي فانت انسان ماشي هو هذاك، انت ماشي انسان نشيط، انت كتخالف الطبيعة البشرية. الانترنت عامة فيها فلوس، ولكن خاصك واحد ال skill او لا مهارة تكون كتعرف ديرها. مثلا تكون كتعرف تمونطي فيديوهات، تكون كتعرف ديزايني، مثلا كتعرف تكري contenu بحال كيما كندير انا. مثلا كنسعى انني نكري contenu، الا جا منه واحد المدخول مزيان، ما جاش منه كتبقى passion. المغربي لا بدا خاصو يكذب عليك تقول ليه واش كاين شي فلوس في هادشي؟ لا خويا كاين فلوس، ولكن لكل مجتهد نصيب. انا كنقول لك انت كتعرف تكري ال contenu، عندك شي لعيبة شي حس فكاهي، شي لعيبة تعرف تعاود القصص، مرحبا دير فيديوهات. غيجيك داكشي صعيب في البداية، ولكن مع توالي الايام وانت كتبوستي القناة ديالك او ال compte ديالك كيطلع. الله ولي التوفيق والله يسهل على اي واحد. انا كنعطيك نصيحة من عندي، ما غاديش نقول لك هادشي ما فيهش فلوس ولا شي حاجة باش نجري عليك، راه كاين ناس كادوا حياتهم من هادشي هذا. بوف انا وال ex في 2080. والله اخوتي ما نكذب عليكم كيبقى فيا داك النوع ديال les couples اللي كانوا كيتباغاو، ولكن الحياة ما كتبات ليهمش او الاقدار ربي ما كتب ليهمش انهم يتزوجوا. وكتلقى مسكين هذا تزوج داك الزواج التقليدي، وهذه حتى هي مشات تزوجات زواج تقليدي وصافي، تزوجوا باش يتزوجوا صافي. حيت كنظن انه في هذه الحياة، انا كندوي على راسي، صعيب انني نكون مع واحد الانسان في الحياة الا ما كنتش كنبغي، صعيب بزاف. حيت داك البغو هو داك الحافز اللي كيخليك انك تعيش مع داك الشخص وتعايش معاه ب les fautes ديالو وبالحوايج الزوينين اللي فيه. اليوم فيا واحد الحكمة ما فهمتش هاد الحكمة هادي منين جات. الوالدة مشات عند الطبيب وقال لها خاصك ترتاحي شوية، هي ملي جات من عنده. اول حاجة بعد الله يسمح لنا من حق الوالدين، لانه بغيتي ولا كرهتي الوالدين واحد الناس مهمين في هذه الحياة بالنسبة لك انت كشخص، وعندهم واحد التاثير عليك انت. نرجعوا للوالده، خاص تعرف ان امك هذه هي l'activité الوحيدة اللي كبرات فيها، كتعرف دير هذا الشيء. الا قال لها الطبيب جلسي ما ديريش الشقة، شنو غادي دير؟ هي كتعرف تشقى، هذه هي احسن حاجة كتعرف دير وكتبدا فيها. حتى ولات داخله ليها مع الدم. امك واخا تجيب لها خدامه، انت تتزوج هكا وتكون مرتك وتكون امك وتجيب واحد السيدة كتعاونكم في الدار، امك غتخدم وغتخلي ديك السيدة جالسة، حيت امك فيها هذا ال vice ديال الخدمة. قررتي تتزوج وكلشي فرحان، عمتك بدون سبب. واحد المنامة يا اختي البارح خير وسلام، ما يوقف عليا غير المرحوم قدك، وديك الهيبة ديالو لابس سلهام ابيض وطربوش حمر وسنانو بيضين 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 ووجهو مبشور، وكيعيط لي بنتي بنتي، وانا كنقول ليه نعم بابا نعم بابا، هو كيقول لي بنتي بنتي، وانا كنقول. قال لي يا بنتي يا بنتي انا عرفت راسي ظلمتك. وانا كنقول ليه ابا ابا غير جي غير جي انا مسامعك. هو كيقول لي يا بنتي يا بنتي خيرتك بين خوتك وعطيتك الوكاله. قال لي خصكم تعطيوني الوكاله. توحشت المرحوم، توحشت المرحوم. ما عرفتش العالم كله عنده مشاكل مع عماتو. انا الصراحة عماتي ما عنديش معاهم مشكل، عزازات عليا صحيح ما كنتواصلش انا مع العائلة بزاف، انا داير هكا في ال caractère ديالي. واولا شحال من واحد كيلومني انني ما كنسولش، ولكن هذه هي الدنيا وهذه هي الحياة، كل واحد الطبع ديالو في الدنيا. ولكن اكن المعزه لعائلتي عادي، واخا زعما ما كنسولش وكذا. اللي كنعرف انه العمات عندهم شو سميتو، عندهم واحد السمعة خايبة. ما ندويش على عماتي، تحياتي لعماتي كلكم، حيت كاين شي كامل اللي كيوصلوا الفيديوهات. ولكن انت ولا انت اللي كتفرج فينا قلنا واش عندك مشاكل مع عمتك ولا لا. شي دابا كنت تسولها على شي درس ديال الاجتماعيات ولا التربية على المواطنة ما تعرفوش، والله ما تحفظوا. ولكن هادشي ديال لا ملكه وهادشي حفظوا، ولكن راه باين الاربون، باين غير من ديك اللبسه ديال النمر. اش كتسنى؟ راه مستقبل زاهر. What do you want? What is that? I don't know the name. How come you don't know another name? Where are you from? Guinea. Guinea. Yeah. How you say it in Guinea? Bato. Bato. Hey, Bato. I see your brother. What do you want? What is that? I don't know the name. How come you don't know another name? Where are you from? خوتي باش تعرفوا راه اللغة ماشي ضروري، اللغة ضروري، ولكن الا تحطيتي في شي موقف راه يكفي انك تدوب الحركات عادي. راه كتلقى بنادم كيمشي للغربه مازال ما كيعرف اللغة ديالو، وكتلقاه كيتواصل. وكتقول واحد القوله كتقول لك practice make perfect. Une fois كتبراكتيسي الحاجة بزاف ديال المرات، مثلا اللغة كدوي وكتواصل، كتلقى راسك كتقنها بلا ما تقراها بلا والو. اللي عندها بحال ولدي تبان هنا، ولدي على حال اختي ناقصاه غير المراة، متر و82، كيلبس في رجلو 43، راجل اختي الا جاي يلعب معايا تيهزني تيدير ليه ها، ما كنعرف راسي فين كنت، كنقول ليه كنولي ليه. اجي تشوفي اختي، اجي شوفي شنو جايب، شوفي باقي عقلو فيه. قلت له والله يا خويا ها انت اختي، ها ها هذا ما نعرف، ها انت اختي، ها هادو اختي راه غيلصقوا في البيت. انت وهادوك اللي فيهم البنوتات قال لشادون هذا، قال لهم خذوا خذوا هادو راه لقيتهم البنات، خذوهم ديروهم عندكم نتوما. قلت لهم والله يا خويا من بعد بحال ولدي يقول لي راه انا اختي بحالك. انت هو باغي غير هادو اللي هكذايا. ها هذا قلت له نتايا، هذا انت ملي كتبغي تاكل صبعانك. زور والله الا قالت شادون هذا خذوا هذوك اللي فيهم البنوتات. وان بيسا يتسوزاري. خوتي باش تعرفوا واحد القضية، كل واحد شنو كيعجبو في هذه الحياة. راه ماشي صافي الانسان لا كبر راه صافي شرف وخاصو يفيق ويكرط اللحية ديالو ويضرب الكرافطه ويمشي للخدمة. كتبقى ال passion وكل واحد الهواية ديالو شنو كيبغي. كاين مثلا اللي كيعجبو ال video games باقي كيلعب بحال هكا وقت ما خرجت شي لعبه كيلعب، كاين اللي باقي كيلعب كره واخا كبير، كاين اللي كيلعب التنس، كاين اللي كيلعب الكره الحديدية، كاين اللي كيغني، كاين اللي كيدير السباحة. كل واحد وحياته، خاص غير يدير حاجة فيما يرضي الله وصافي. هذا السي اللي يتفرج في الانيم، انا صراحة ما كنتفرجش، ولكن المهم كنحترم داكشي ديال عباد الله. السلام عليكم. نعم انت اش بيتي؟ خويا تعاوني بواحد البوطه انا هزك خاطريام، الله يحفظك، الله يجعل ربي يحنى لك. اوهو يا كمان، والله كمان ولا مهروسه في يدي، جيتها لواحد الجبار هاد الصباح، ان هي راكي مهروسه، والله الا خرجت ما خلصتو تا ريال، ما عطيتو تا درهم. نجي لهنايا وبقيت واقف هنايا صافي، والله كمان ولا ياك تسند ازرزر كران سمقو الغيد كران تران الدري الا داز عيطي ليها اسمقو الغيد، ما والله الا نكي، والله كمان ولا ورزق. راه ماشي عيب، لان هذه غير اللغة، وما اللغة الا وسيلة التواصل. الانسان كيتواصل وصافي. واحد كبر بواحد اللغة معينة اللي هي مثلا الشلحه، كيعرف يدوي بها وكيتقنها وكيعرف يكونجوغي الافعال ديالها الصرف والتحويل. انت جبتي ليه واحد اللغة ولا لهجه جديدة عليه، c'est normal ما غاديش يتقنها عادي. بحال انا مثلا تجيب لي الشينويه ولا شي لغة ما غاديش نعرف ليها، واش عيب؟ ماشي عيب، يكفي انني كنعرف اللغة ديالي. وانا يسنى يساوي الشلحيت يساوي الشلحيت، وانا راسي السن يتعلم هو زيد يسرح الزيوز. شكرا ماما. أنا قلت لك الصحن الأبيض. بعدا ديك المغالطة ديال الابن الاوسط راه بساله هذه، والانسان يحترم راسو حيت هادشي راه ما كاينش. هذه من جهة، من جهة اخرى هادشي راه فاك وحقيقي. الدري الكبير ديما كيكون هو المظلوم، ولكن داك اخر العنقود كيكون باسل، كيولي كتشرط بزاف، كتولي انت جالس وكتغدد كتقول انت مال هادو كيعاملوه بحال هكا، علاش العصا كانوا كيضربون غير انا وهو ما كيضربوش؟ اش هاد شاد عليهم شي دوسيات؟ ما فهمتش. هذا راه الفشوش اكثر من القياس. شنو كيعجبك، تاكوس ولا بيتزا؟ اللحم بالبرقوق، السفه، الدجاج محمر، المسمن. هو الصراحة هذا الرباعي حيد غير السفه، ما عنديش مع السفه، خصوصا السفه وسنيده. شوف الاذواق لا تناقش، صافي ما بقاش تدوي معايا. عرفتي داك الدجاج مدغمر. وشوف نقول لكم راه ال chaîne الاولى بالنسبة اللي ما عارفش جديد اول مرة يشوفني، راه عندي chaîne الاولى تلقاها في ال description. ال chaîne الاولى قريب غندير فيها واحد الفيديو ديال تقييم الاكلات، المهم سير تابونا فيها ما تعرفي متى يهبط داك الفيديو. حتى وليدي دبرنا فريقه ودخلنا. نقلب لكم الكاميرا تشوفوا ال terrain. ريان فرحان فرحان، دبرت عليك ولدي. ها انت. 3-1. 3-1. هي باينة. جميع اللغات انا باغي نقولها لك وغادي نغني. ولدي ودخلت. انت اللي عطيتني. والله خوتي الى الام واحد الانسانة عظيمة في الحياة. الام هي الشخص الوحيد اللي تقدر تضحي بالغالي والنفيس وتعطي داكشي اللي قدامهم وراها، واي حاجة مخبياها باش انت تعيش مرتاح وباش تشوفك فرحان، وكتفرط في راسها باش انت تعيش ديك السعادة اللي هي خاصها تعيشها. وبالنسبة لها انك توصل انت وتنجح في حياتك، فهذا اكبر وصول واكبر نجاح بالنسبة لها. صعيب انه تلقى واحد الانسان في هذه الحياة يحيد لراسو ويعطيك انت، صعيب انه واحد الانسان في هذه الحياة تلقاه كيضحي على قبلك، ما كاينش في هذا الزمان قليل، ولكن امك كتلقاها هي السند الوحيد وهي الشخص الوحيد اللي غيضحي من اجلك. الام واحد الشخص عظيم في هذه الحياة، داكشي علاش اللي عندهم الله يخليها ليه، واللي مات الله يرحمها ويا ربي يتلاقى بها في الجنة. انا الصراحة كبرت في واحد الوسط اللي ما كنعرفش نعبر على المشاعر ديالي، حنا كبرنا هكا، ولكن اللي نقدر نقول الوالدة انني كنبغيك، وانت واحد الشخص عظيم، انت واحد الشخص اللي بالاليات البساط اللي عندك كتضحي على قبلي. Alors انا ما شاكش كون كانوا عندك بزاف ديال الحوايج تقدر تعطيهم لي غتعطيهم، ما عرفتش هاد الهضرة هادي واش نقدر نقولها ليها في وجهها، ولكن حيت حنا تربينا هكا كنحشموا، ولكن الله يخليك ليا والله يخليني ليك، كنبغيك. بركة من الدراما، صافي بركة من الدراما. تخيل دابا نلقى هاد اللقطة هادي كليبات وكذا وموسيقى حزينة، يا ربي يا ربي ديروها، يا ربي الحلم ديالي. المراهقة المتاخرة. كنضحك. شوف كل واحد وحياته، هو بغض النظر على تقدر تجي تقول لي مثلا قدها خاصهم يهزوا التسبيح، ولكن هي ما غاديش تكون مسلمة، باينة ما غاديش تكون مسلمة، ولكن حنا كنقولوا ان شوف الانسان كيفاش كيعتني براسو واخا كبر. كنشوفك هذيك المحسده اللي حاسده على شعرها، كنشوفك. اخواني اخواتي هادشي كان في الفيديو هذا، شكرا بزاف تا انت حيت تفرجتي الفيديو تاع هاد البلاصة، خلي شي like، خلي شي commentaire بطبيعة الحال، تابوني مازال ما abonné، هذا ما كنطولش عليكم بزاف، تهلاو.